Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maxi Math de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons la deuxième partie dans la page 48. Donc on va commencer par l'exercice 37. Une classe contient 36 élèves. إذن واحد القسم كيحتوي على 36 تلميذ. Dans un devoir de mathématiques, إذن في واحد الفرض ديال الرياضيات لو تيير des élèves. Donc هنايا خصنا نكونوا كنعرفوا شنو هو لو تيير. Donc le tiers هو الثلث. Le tiers c'est 1 sur 3. Le tiers c'est 1 sur 3. Le tiers des élèves n'ont pas eu la moyenne. إذا ما جابوش المعدل. Parmi eux le quart. Donc عاوتاني عندنا هنا لو كار. دابا مادام حنا نتحدث عن الأحداث الكسرية فلو كار c'est 1/4. Seulement ont eu une note inférieure à 8. Donc اللي حصلوا على نقطة أقل من 8 هما 1/4. Quelle est la fraction qui représente le nombre d'élèves qui ont eu une note inférieure à 8 du nombre total des élèves. Donc هنا خصنا نفهموا l'exercice. إذا عندنا عدد التلاميذ 36. Un tiers منهم ما جابوش لا موين. دونك غادي نجاوبو ايطاب بار ايطاب. عندنا كيس كون فا شيرشي تو دابور. غادي نحددو قبل ما نحددو لو نومبر ديليف كي اون اي اون نوت انفيريور ا 8. قبل ما نقلبو على عدد التلاميذ اللي جابو نقطة أقل من 8 خصنا بعدا نقلبو على لو نومبر ديليف كي اون اي لا موين. دونك شنو غادي يكون؟ دونك لو نومبر d'élèves qui n'ont eu la moyenne. اللي ما جابوش la moyenne. Qui n'ont eu pas la moyenne. 100. Donc عدد التلاميذ اللي ما حصلوش على la moyenne. إذا شنو غنديرو؟ un tiers de la classe. C'est-à-dire un tiers multiplié par 36. دونك شحال تعطينا 36 قسمنا على 3 كتعطينا 12 الف. هادو ما حصلوش على لا موين. دابا هنايا لا كيسيون ماشي هي هادي غير سيت اون ايطاب ديال لا كيسيون. لا كيسيون هو لو نومبر ديليف كي اون اون نوت انفيريور ا 8. اذا دابا عاد نجاوبو على السؤال. لو نومبر ديليف qui ont eu une note inférieure à 8. إذا اللي حصلوا على نقطة صغر من 8. شنو قالوا لنا عليها؟ لاحظوا هنايا واحد الجملة مهمة. parmi eux. إذا شنو هي parmi eux؟ يعني من هادوك اللي ما جابوش لا موين لو كار جابوا نقطة صغر من 8. هذا هو المعنى ديال هذه الجملة. parmi eux يعني parmi هادوك اللي ما جابوش لا موين. يعني parmi 12 parmi هاد 12 الربع فقط هما اللي حصلوا على نقطة أصغر من 8. دونك سيتادير كوا إلا بغينا نستعملو ان كار غادي نديرو ان كار ملتيبليي بار 12. ان كار parmi eux. هادي هي او سي لي 12 élèves qui n'ont eu pas la moyenne. دونك هنايا غادي نلقاو 12 إلا قسمناها على 4 كتعطينا 3 زيليف. إذا شحال ديال لي زيليف ما جابو تحت 8 هما 3. إذا شنو كيعني هذا؟ كيعني أن 9 جايبين بين 8 و 10. 9 جايبين بين 8 و 10. دونك هذا هو ليكزيرسيس. فوالا بالنسبة لهذا التمرين. غندوزو ليكزيرسيس 38. On a colorié les 9 14e. شنو هي لي 9 14e؟ هنا لي 9 14e دابا هادو الأعداد الكسرية بالحروف. لي 9 14e هي 9 sur 14. d'un rectangle. rectangle هو est assuré les 2 tiers de cette partie coloriée. إذا هنايا شنو الكلمة اللي عندنا؟ 2 tiers.
2 tiers عاوتاني خصنا نعرفوها شنو هي 2 tiers يعني c'est-à-dire 2 sur 3. إذا شنو هي لابارتي اللي لولنا؟ هي 9 14 9 sur 14. وشنو هي لابارتي أشوري؟ هي 2 sur 3 من لابارتي كولوري. دونك غادي نحاولو نرسمو غادي نفهمو. دابا لا كيسيون quelle est la fraction de l'aire du rectangle représente la partie assurée. Simplifier c'est possible. إذن هنايا غادي ناخدو ورقة مستقلة وغادي نمثلو هاد الشي وغادي يكون واضح. دونك شنو عندنا؟ عندنا ليكزيرسيس 38. إذن عندنا واحد لو كاري أولا واحد الريكتونغل. حنايا هنايا غادي نقسموه على 14. إذن باش يجينا على 14 شنو نقدرو نديرو؟ نديرو 2 على 7. دونك 2 4 6 فوالا. دونك هادي هي 2 على 7. 9 14 ديال هاد لو كاري. شنو هي 9 14؟ 9 14 غناخدو 9. دونك هادي 7 وغادي نزيدو لها 2. غادي نلونوها. هادي هي 9 14. هادي هي 9 sur 14. خصنا نخليو هنا بيان سور 7 ولا 5. دونك نشوفو 2 4 6. دونك 4 6 8 9. دونك هذا غلط عندي ماشي هذا هو 14. دونك اكسكوزي موا غناخد اون اوتر. دونك هنايا عندنا هنا شحال 2 4 6 7. دونك هنايا 14. هاد لو ريكتونغل قسمناه ل 14. اذا شحال غناخدو منه؟ غادي ناخدو منه 9. دونك هادي هي 9. غناخدو منه 9 sur 14 c'est-à-dire 9 14 وغادي نديرو كولوري. دونك غادي نلونو لو 9 14. دونك هذا هو لو 9 14. دابا شنو قالوا لينا؟ 2 tiers ديال 9 14 ديال لابارتي كولوري. اذا هاد لابارتي اللي تلونات غناخدو منها 2 tiers. شنو كيعني هذا؟ يعني غادي نقسموها سور 3 وغادي ناخدو منها غادي ناخدو منها 3. اذا الا بغينا نقسمو على 3 اذا عندنا هادي 3 وهادي 3 وهادو 3. اذا فين هي لابارتي اشوري؟ لابارتي اشوري كتمثل 2 ديال. اذا هي هادي هي لابارتي اشوري. اذا شحال كتمثل 6 sur 14. هي 2 tiers ديال لابارتي كولوري ولكن هي 6 sur 14. دونك هنايا بالنمذجه عطاتنا شحال؟ عطاتنا 6 sur 14. راه نشوفو دابا بالكالكول. دابا هذه نمذجه كتسمى. هذه يعني موديليزاسيون بالموديل. ولكن حنايا غادي نجاوبو بلي كالكول. دونك لا فراكسيون دو لير. اذا لا فراكسيون العدد الكسري دو لير. La fraction de l'aire du rectangle de la partie assurée. Et إذا شنو غادي نديرو؟ عندنا 6 شحال 9 14 9 sur 14. هادي لا بارتي كولوري غادي ناخدو منها 2 tiers. دونك 2 tiers دو لا بارتي كولوري. هادي هي. لأن واحد النهار كنقول لكم اودي 2 كتعني فوا في الأعداد الكسرية. وقتاش هما سمعتي 2 سيتادير فوا. إذا 2 tiers دو لا بارتي أشوري. لا بارتي أشوري هي هادي كتمثل لا بارتي كولوري باردون. لا بارتي كولوري كتمثل 9 sur 14. دونك اون فا فير لي كالكول دابا. اون فا سامبليفي هنايا. إلا سامبليفينا هنا بجوج غتبقى 1. وهنا إلا سامبليفينا بجوج غتبقى 7. هنا نسامبليفيو ب3 غتبقى 1. وهنا ب3 غتبقى 3. دونك سيتادير كوا 3 sur 7. اسكو نو افون لو ميم ريزولتا؟ وي، لأن هنا كاينة اون سامبليفيكاسيون كتعطينا 3 sur 7. إذن على مستوى الموديل عطانا 3 sur 7 وعلى مستوى الكالكول كذا. دونك غادي نمشيو لا دوزيام كيسيون. Si les dimensions de ce rectangle sont 2 cm sur 14. إلا كان عندنا 2 cm هنا وهنا 14 cm طولا وعرضا.
déterminer en centimètres l'aire de la partie assurée. إذا شحال غادي تمثل la partie assurée بالcentimétre. Et tout d'abord, qu'est-ce qu'on va faire? Deuxièmement, on va calculer l'aire. Donc, on calcule l'aire du rectangle en centimètres carrés. Du rectangle en centimètres carrés. Nous avons la surface. إذا شنو غادي تساوي l'aire? Donc, A est égal 14 fois 2, c'est-à-dire 28 centimètres carrés. D'abord, بغينا la surface ou l'aire de la partie assurée. Et donc, quoi c'est égal? On a 3 sur 7 comme fraction. On va la multiplier par la surface اللي لقينا. إذا هاد la surface باش نعرفوا بالضبط بالسنتيمتر شحال عندنا fois 28. C'est-à-dire عندنا une simplification هنا. On va simplifier par 7 غتعطينا 3 fois 4 sur 1 fois 1. C'est-à-dire 12 centimètres carrés. Donc, هذه هي la surface ديال la partie assurée. Donc, on passe à l'exercice 39. Zineb a mangé un sixième. Donc, un sixième, c'est-à-dire 1 sur 6 de la boîte de chocolat. إذا كلات سدس باللغة العربية. السدس نتاع واحد الباكية ديال الشوكولات. Son frère عمران a mangé les 3 quarts. شنو هي 3 quarts? 3 quarts, c'est-à-dire 3 sur 4. هنا عندنا 1 sixième وهنا les 3 quarts. ولكن attention, le 3 quarts du reste. فهنايا فهم السؤال مهم جدا. ماشي لي 3 quarts ديال لا بواط. لو 3 quarts ديال لو ريست. حتى كلا سميتو حتى كلات زينب وكملات. شحال كلات 1 سيزيام. داكشي اللي بقى عاد هذا كلا منه لي 3 quarts. دونك هنا خصنا نفرقو. ماشي لي 3 quarts ديال الباكيه ديال الديبي. دونك دابا لا كيسيون quelle est la fraction de la boîte de chocolat reste-t-il à la fin. يعني شحال بقى ديال الشوكولا في النهايه نتاع المأكل السلاو الماكله. دونك هنايا غادي نجاوبوا على هاد ليكزيرسيس. كيسكون فا دير؟ واش هنا نحتاجو مثلا الموديليزاسيون؟ دونك الا بغينا نديرو الموديل 1 سيزيام. دونك عندنا نفترضوا بان الشكلاط اللي شرات دونك لنفرض هذه هي لاباكي دو شوكولا. شحال كلات زينب 1 سيزيام. اذا 1 سيزيام كتمثل جوج ديال لي كارو. هذه هي 1 سيزيام. يعني بحال اللي غنقسموا هذه سير 6 هذا الشكلاط وغناخذوا منه واحد. اذا هذا الشيء اللي كلات زينب. شحال بقى 5 سيزيام. هذيك 5 سيزيام كلا منها عمران 3 ديال الأرباع. يعني هذه غادي نقسموها على 4 وغناخذوا منها 3. دونك عندنا 2 4 6 8 10. اذا هنا باش نقسموها على 4 سي تري ديفيسيل. غادي تعطينا 2.5. اذا 2.5 ثم 2.5 ثم 2.5. اذا لابارتي اللي كلا عمران هي هذه. ولكن غير غادي نمثلوها فقط. قسمناها 2.5 وبقات 2.5. اذا هاد لابارتي بغينا نعرفوها سو فورم دو فراكسيون. دابا هذا غير موديل ولكن عاد غادي نشوفو كومون فير بور كالكولي. اذا هنايا لا فراكسيون دو لا بواط la fraction de la boîte de chocolat qui reste من بعد ما كلاو بجوجهم هي عندنا شحال كلا. اذا هنايا دونك شحال كلات زينب 1 سيزيام. شحال بقى؟ اذا خصنا لو غيست هو 1 موان 1 سيزيام. خصنا نحددو لو غيست. يعني الشوكولا كلها كتعتبر 1 لان العدد الكسري ديما الطوطال ديالو 1. اذا غادي تعطينا 6 sur 6 موان 1 سيزيام سيتادير 5 sur 6. اذا هذا هو لو غيست. يعني الا حيدنا الخضر هادشي اللي بقى. دابا هادشي اللي بقى
5 سيزيام هذا لو غيست. لو غيست من بعد ما كلات زينب، لو غيست غنسميوه دو زينب. هاد لو غيست دو زينب غادي ناخدو منو لي 3 كار، دونك 3 كار فوا 5 سيزيام غادي يعطينا لو غيست، غادي يعطينا شحال كلا، شحال كلا عمران، شحال كلا عمران. اذا 3 فوا 5 هنايا عندنا اون سامبليفيكاسيون غتبقى لنا 1 فوا 5 سور 4 فوا 2 سيتادير 5 سور 4. هذا ماشي لو غيست، هذا شحال كلا عمران. دابا الا بغينا لو غيست غادي ناخدو 1 وغنطرحو منها 1 سيزيام اللي كلات زينب، وغادي نزيدو عليه 5 كاتريام اللي كلا عمران، ونشوفو شحال غادي نلقاو. دونك 1 موان، هنا غادي نوحدو المقام ب 12، دونك هنا نضربو في جوج وهنا في جوج تعطينا جوج، هنا نضربو في 3 وهنا 3 تعطينا 15. إذن 1 موان 17 سور 12. دونك هنا اكسكوزي موا 5 سور 8. هنا حسيت بأن هذا ميمكنش يعطينا هنا، دونك وبالتالي هنا 8، وهنا غادي نعاودو نوحدو المقامات من جديد. دونك لأن هذا ميمكنش يكون كبر من 1، هو اللي خلاني انتبهت بأن كاينة اون بتيت ايرور. دونك وبالتالي هاد الأعداد غادي يتغيروا، دونك غادي نغيروهم ونعاودو نكملو. دونك هنا لو دينوميناتور هو 24، هنا اون فا مولتيبلي بار 4، هنا 4، هنا مولتيبلي بار 3 دونك 15. دونك دابا غادي تعطينا 19 سور 24. هنا عاوتاني غادي نوحدو المقام ب 24 تعطينا 24 سور 24 موان 19 سور 24 سيتادير 5 سور 24. دونك 5 سور 24 هي لا فراكسيون اللي بقات، هذه اللي بالبيض، دونك هي اللي كتمثل 5. ولا بغينا نعرفوها هانت غنقسمو كلشي، غادي تعطينا 1 2 3 4 5، 5 ديال المثلثات، والمثلثات المجموع عندنا 24، لأن 12 مربع إلا قسمناهم غيعطيونا 24 مثلث. إذا 1 2 3 4 5، إذا بالضبط إذا 5 سور 24 هي لا بارتي كي غيست، لا على مستوى الموديل ولا على مستوى الكالكول. دونك اون باس à l'exercice 40. Pour acheter un cadeau à ses 3 frères. إذا باش تشري لي كادو لثلاثة ديال خوتها زينب. Dépense le contenu de sa tirelire. Il utilise 5 sur 12 de ses économies à l'achat d'un cadeau pour Hiba. 4 على 9 pour acheter un cadeau à Hicham. Donc عندها جوج ديال الخوت. Quelle fraction des économies reste-t-il à Zineb pour le cadeau de sa petite sœur Nadia. إذا هنا خصنا نفهمو بأن هي خدات داكشي اللي اقتصدت اللي جمعات ديال الفلوس. دونك هنا تيرلير يعني الحصالة د الفلوس خدات منها 5 على 12 وخدات بها ان كادو بور هبة، ثم خدات 4 على 9 من الحصالة كلها ماشي من لو غيست. دابا التمارين اللي فات كنهضروا على لو غيست، لا دابا كنهضروا على 4 على 9 من الحصالة من التيرلير، ثم شرات لهشام، وفي الاخر غادي يبقى لها لو غيست غادي تشري به ان كادو لسا بتيت سور نادية. اذا دابا السؤال شحال بقى لنادية، هذه هي لا كيسيون. دونك كومون فير؟ دونك هنا غادي ناخدو، اذا هنا في هاد التمارين هذا خصنا نعرفو دائما لو توتال ديال العدد الكسري ديما هو واحد. دابا لا فراكسيون، دونك علاش كنقلبو دابا فراكسيون دو كادو دو نادية. إذا شنو غادي نديرو؟ عندنا ان ماذا يمثل؟ هو لو توتال يعني الفلوس اللي كاينه في الحصاله على شكل عدد كسري، موان غنقصو منه 5 سور 12. 5 سور 12 شنو هي؟ هي لا فراكسيون نتاع لي زيكونومي نتاع هبه. غادي نزيدو عليه 4 سور 9، هذا نتاع هشام. اذا لا ديفيرونس اونتر لو توتال، دابا ان كيمثل لو توتال، دابا هاد الان في الحقيقه غادي يجي الكلام صعيب يتفهم، هو دائما العدد الكسري. بحال مثلا النسبه المئويه لو توتال نتاعها كيكون هو 100%،
بالنسبه للعدد الكسري سي 1. اذا هذا الشيء غادي نديرو الكالكول وغنلقاو لا فراكسيون اللي كتمثل لو كادو نتاع ناديه. اذا هنايا شنو خصنا نديرو الكالكول اللي تعلمنا. دونك هنايا عندنا 9 مع 12. شكون هو المقام لو دينوميناتور اللي غناخدو؟ دونك لو دينوميناتور كناخدو لي ديفيزور نتاع 12. اذا هي 3 في 2 في 2. كناخدو لي ديفيزور نتاع 9 هي 3 في 3. كنحيدو المشترك هو 3 و 3. غادي ناخدو هاد الشيء. اذا عندنا 2 في 2 في 3 وكنزيدو واحد من المشترك. اذا 3 في 3 9 9 في 2 18 18 في 2 36. اذا غنوحدو المقام 36. دونك 36. إذا باش نمشيو من 12 ل 36 اون ملتيبلي باغ 3 حتى هنا نضربو باغ 3 تعطينا 15. هنا نضربو باغ 4 تعطينا 16. إذا إيت إيكال 1 موان. هنا عندنا 31 سور 36. هنا عاوتاني غادي نوحدو المقام ب 36. إذا غتعطينا 36 سور 36 موان 31 سور 36. شحال هي لا فراكسيون؟ 5 سور 36. هي لا فراكسيون اللي كتمثل لابار نتاع نادية. Donc on passe à l'exercice 41. Chaque aliment contient de l'eau dans certaines proportions. يعني كل غذاء فيه واحد الكمية من الماء، واحد النسبة. Dans les carottes, cela représente 22 sur 25 de la masse. إذا من الكتلة ديال الخيزو ديال الجزر عندنا 22 على 25 كلها ماء. Dans la laitue 19 على 20. دونك لا ليتو يعني الخس فيه 19 على 20 من الماء. لي طوماط 9 على 10. مطيشة 9 على 10. دابا كيلي لا فراكسيون دو لا ماس توتال représente la masse d'eau dans une salade composée de 200 grammes de carottes, 100 grammes de tomates et 50 grammes de laitue. دونك دابا غادي نحسبوا الماء اللي كاين في واحد الشلاضه اللي صايبناها. ولكن كيفاش غادي نديرو؟ غادي نحسبوا الكميه ديال الماء اللي كاينه، غنحسبوهم سيباريمون. ديال انا 200 غرام ديال الكاروت، وغنحسبوا ديال 100 غرام الطوماط و50 غرام ديال الليتو ديال الخس، ومن بعد نجمعوهم. دونك هذه هي لا ميثود اسويف. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 41. دونك لا فراكس شنو نسميو لا ماس. La masse de l'eau dans. غنبداو بلي كاروت. بالنسبه لي كاروت شحال لا فراكسيون؟ 22 sur 25. دونك 22 sur 25 غادي نضربوها فاش؟ في 200. دونك لاحظوا غادي نربطو شي بشي. عندنا هادي لي كاروت، هادي هي لا فراكسيون تاعها. هنا عندنا 100 غرام ديال لي طوماط، عندنا 9 سور 10. وعندنا 50 غرام ديال الليتو، عندنا 19 على 20. دونك كل وحده غنحسبوا لها الكميه نتاع الماء اللي فيها بالغرام. دونك فاش غنضربوا دابا في 200. هنايا عندنا اون سامبليفيكاسيون بار 25. غادي هادي دونك غنديروا 22. 200 هي 25 فوا 8 سور 25. مشات 25 مع 25 غتبقى لنا 8 فوا 22. جوج 8 16 نحتفظوا بواحد. جوج 8 16 17. اذا 176 كلها ماء. اذا الكميه ديال الماء في هذا الجزر هي 176 غرام. ثم عندنا لي طوماط. بالنسبه لي طوماط عندنا 100 غرام ديال لي طوماط ولا فراكسيون 9 على 10. اذا غناخذوا 9 9 سور 10 فوا 100. اذا هنايا غادي نديرو 9. عندنا 100 هي 10 فوا 10 سور 10 مشات 10 مع 10 دونك 90 غرام. دونك لي طوماط عندنا 90 غرام كلها ماء. ثم لا ليتو هي الخس. لا ليتو شحال لا فراكسيون؟ 19 على 20. غادي نضربوها في 50. اذا هنايا عندنا 19. 50 غنكتبوها هي 5 في 10. وهنايا 20 غنكتبوها 2 في 10. مشات 10 مع 10. 5 إلا ضربناها في 19
5 في 9 كتعطينا 45 نحتفظو بواحد. 65 دونك 5 في 1 5 والواحد 6 سور 2. دونك هنايا 95. أنا جاتني غريبة 65 هي 5 في 13. دونك سي با كراف. دونك 95 إلا قسمناها على جوج غتعطينا 90 على جوج هي 45. إذن 47 ونص. إذن 47.5 ديال الماء اللي كاينة في لا ليتو. دابا السؤال هو شنو هو لا ماس دو دون اون سالاد. دابا عاد غنجاوبو على السؤال لا ماس دو دون اون سالاد اللي هاد لا سالاد مكونه من هاد لي غرام. اذا عندنا 176 غادي تكون ديال لي كاروت، غادي نزيدو عليها 90 نتاع لي طوماط، غنزيدو عليها 47 ونص نتاع لا ليتو. اي اون فا فير لا سوم. دونك غنديرو اون سوم فيرتيكال هنا 176 زائد 90 زائد 47 ونص. اذا هنايا 13 نحتفظو بواحد 10 23 نحتفظو بجوج 33. دونك 333.5 ديال الغرام ديال الماء اللي كاينه في واحد الكميه واحد لا سالاد. دونك هنايا عندنا 21 هنا جوج دونك غتعطينا 313. اذا 300 دونك 313.5 ديال لو. اي فوالا سي لا فان دهاد لا سيونس. هاد لي زيكزيرسيس صراحه ديال هاد لاباج هاد لا دوزيام بارتي سي تري امبورطون صراحه. سي با يعني هذا هو لي ماتيماتيك يعني لي بروبليم ماتيماتيك هنا كيبانوا التلاميذ. هادو ماشي تمارين تطبيقيه بطبيعه الحال، وانما خصك تخرج يعني هادو وضعيات كيمكن يتلقاهم الانسان في الحياه اليوميه كنسميوهم ادماجي. Donc voilà tout ce qui concerne la séance. La prochaine fois, on va voir une autre page.